أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى سبحان الله. ما ودعك ربك وما قلى سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى سبحان الله. ووجدك سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى سبحان الله. ووجدك عائلا فأغنى سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر سبحان الله. وأما السائل فلا تنهر سبحان الله. وأما بنعمة ربك فحدث.